سلام الله عليكم. انتهت قمة انجلترا بالتعادل 1 بين ليفربول ومانشستر سيتي، المباراة اللي كان للظروف الخارجية كلمة أقوى من كل شيء، المباراة اللي شفنا فيها مواجهتين مختلفتين، شوط أول فيه حركة ونشاط، والشوط الثاني برعاية النوم في العسل. دخل يورجن كلوب اللقاء بتشكيلة 4-5-1 على الورق، فكان عندك ماتيب جوميز قلبين دفاع، هاندرسون فينالتوم جوتا في خط الوسط، محمد صلاح يمين، ساديو ماني شمال، وفيرمينيو في مركز رقم 10 أو مهاجم وهمي. أما مانشستر سيتي فدخل بتشكيلة 4-2-3-1، روبن دياز لابورتي قلبين دفاع، كانسيلو والكر أظهرة، رودريغيز غوندوغان محاور، دي بروين في مركز رقم 10، توريس يمين، ورحيم ستيرلينج شمال، وفي العمق خيسوس كمهاجم وهمي برضو. شوط أول قدم الفريقين أداء جيد بالتناوب، البداية كانت ممتازة من طرف ليفربول حتى الدقيقة 30، بعدها شوي شفنا هدوء أكثر من الليفر حتى رجع السيتي بالنتيجة، وكاد تكون النتيجة 2-1 لولا ضياع ضربة جزاء من البلجيكي دي بروين. قبل المباراة كان في حالة من الغموض على تشكيلة يورجن كلوب، والغموض نابع من وضع فيرمينهو، هل يرجع أساسي برغم المشاكل في المستوى ويدخل جوتا بدل منه؟ هل مستوى جوتا الأخير والمغري وتسجيله هاتريك في مباراة واحدة راح يحرج كلوب ويخليه كافئ اللاعب باستمرار؟ فانقسمت آراء المحللين والناس، إيش يحكي لك لا مش ممكن يتخلى كلوب بهاي السهولة عن فيرمينهو التكتيكي، خاصة لما يكون اللاعب محتاج الثقة، وناس تحكي لك لا راح يروح دكة والآن دور جوتا. هوبا كلوب عمل ريمونتادا ونزل الاثنين في الملعب، فكان الفريق يلعب برسم تكتيكي هجومي 4-3-3. هو صح على الورق 4-3-3، لكن برضه في الملعب كانت نفس التشكيلة. توقعنا لما شفنا التشكيلة تكون على الأرض 4-2-3-1، صلاح ينزل مهاجم في العمق وجوتا يروح مكانه على الجناح اليمين مكان صلاح. وهنا تيجي المفاجأة التكتيكية الأكبر، إنه جوتا ما كان لاعب هجومي صريح، وهذا حرمنا من رؤيته في مواقف تهديفية داخل وخارج منطقة الجزاء، وما شفنا في موقف طلب الكرة عند الفرص. كلوب استخدم جوتا كلاعب وسط خلف صلاح على اليمين بأدوار دفاعية أكثر عشان يحرر الخط الأمامي، وهي خريطة حرارية لتحركات جوتا بالشوط الأول. وتلاحظ إنه اللاعب كان أغلب الوقت متواجد في ملعب الليفر خلف صلاح لتأمين الطرف من عند ستيرلينج، وهجوميا كان الليفر يلعب بثلاثة، والمفارقة إنه فينالدوم ياخذ دور هجومي أكثر من جوتا نفسه، وقدم الليفر شوط أول هجوميا أكثر من جيد، حصل على كمية فرص كان مشجع الليفر يتحسر عليها. وهنا في شغلة مزعجة عند مهاجمين الليفر، يتململوا كثير عند استلام الكرة، يتأخروا بالتفكير، يتأخروا أكثر باتخاذ القرار. أما الثغرة اللي لعب عليها الليفر هي منطقة غوندوغان خلف خط الوسط، وبهيك نفهم إنه جرأة كلوب بدخول 4 لاعبين مهاجمين كانت قائمة على إنه هذا الرباعي يقدم تضحيات دفاعية أكثر من أي وقت مضى، وهذا اللي حصل عليه مع تحويل الليفر إلى خطة 4-4-2 فلات. وشفنا الفريق في البداية كان يلعب بأسلوب ضغط عالي، لكن بعد هدف محمد صلاح من ضربة جزاء تحول لأسلوب دفاع منطقة في ملعبه، صلاح وفيرمينيو للضغط على رودري وغوندوغان، وجدارين دفاع فلات بدون محور ديستروير صريح بين هالخطين. ومن هنا جاءت ثغرة الليفر اللي لعب عليها دي بروين وتحركاته بذكاء بين الخطين. الثغرة نابعة من عدم وجود محور بين هالخطين، خلت حركة الأطراف تطلع هندرسون وفينالدوم من العمق ويروحوا للأطراف، وحصلت أكثر من مرة إنه دي بروين يستلم كرة بذكاء حتى جاء الهدف الأول. وذكاء غوندوغان كمان بحركة مفاجئة داخل الصندوق شتتت مدافعين الليفر، وكملت بتمريرة حلوة من دي بروين واستلام ودوران أحلى من خيسوس. طبعا فكرة كلوب مع 4-4-2 دفاعيا إنه الخطين يكونوا متقاربين جدا حتى يفقد دي بروين المساحة اللي يحبها، لكن دي بروين نوع من اللاعبين اللي لازم تلعب معاه بشكلين، الأول إنك لازم تقطع عنه قناة التمرير، والثانية إنه دائما لازم يكون، ما بدي أحكي مان تو مان، لكن على الأقل قريب جدا منه حتى ما يستلم كرة، خاصة لما يكون قريب من منطقة الجزاء. حصل دي بروين على ما يكفي، وحتى قبل الهدف شفنا الليفر قبلها مهدئ اللعب شوي، مع إنه السيتي كان قابل للاختراق، يعني ما فيش تحول من الليفر للعمق الهجومي عند السيتي إلا ويوصل منطقة جزاء السيتي. بالنسبة للسيتي الفريق عانى أول نص ساعة من المباراة، الفريق احتاج وقت طويل للاندماج والتمركز وبناء ردة فعل. دفاعيا اعتمد على 4-1-4-1، خطأ السيتي إنه ما كان يحمي منطقة غوندوغان بالشكل الكافي، هاي المنطقة كانت عدديا شبه فاضية من السيتي، وتحولات الليفر الهجومية غالبا كانت منها تحرك في هاي المنطقة اللي كان يركض فيها فيرمينيو، مع استفراد صلاح وماني بالأظهرة على الأطراف، خاصة ماني اللي شفناه في موقف 1 ضد 1 كتير جدا. وصعوبة التحولات الهجومية للسيتي أول نص ساعة كان سببها الضغط العالي من الليفر مع فلسفة زائدة بالكرة من خيسوس وستيرلينج. معاناة صناعة الفرص كانت مش بس نابعة من طريقة دفاع الليفر، لا كمان رودري كان سيء من طرف السيتي بالخروج بالكرة من تحت الضغط وكان يخسر كرات، وغوندوغان كان ماخذ موقع متأخر جدا ومفصول عن دي بروين. وهنا اضطر السيتي التركيز على الأطراف عشان يسحب الوسط ويترك شوية فراغ لدي بروين يلعب فيه، وهذا اللي
اللي حصل مع هدف السيتي وضربة الجزاء على جوميز في الشوط الثاني. اختار الفريقين لعب أكثر هدوء، أكثر نعومة، وكأنه في اتفاق غير معلن على التعادل. وتبديلات الفريقين شيء منها اضطراري وشيء منها لتأمين الطرف زي شاكيري بدل فيرمينهو. أداء الدفاع خاصة من طرف السيتي كان واضح ماخذ نصيب الأسد من التركيز عند بيب جوارديولا بين الشوطين. وبصراحة مستوى كانسيلو عمل فارق ممتاز مع السيتي، أحسن لاعب من طرف السيتي ويمكن في المباراة. وما ننسى إنه الخط الأمامي عند الفريقين صار عليه الدروب، أما ستيرلينج ما صار عليه دروب من الشوط الثاني أو بالشوط الثاني، لأنه الدروب ما شاء الله كان موجود من الشوط الأول وقبل بداية المباراة. بالشوط الثاني الدروب صار أكثر وأكثر عند رحيم. بالمجمل السيتي بالشوط الثاني تحسن، لكن تحسن دفاعيا وكان ناجح في منع ليفربول من الصعود بالكرة مع أسلوب دفاعي ضغط عالي على الليفر. وفي هاي النقطة تحديدا شعرت بأهمية فان دايك بالكرات الطولية للأمام لعند صلاح وماني. وما شفنا من الفريقين رغبة جامحة بالفوز، يمكن لأنه الأدوات كانت مش بالمستوى، ويمكن لأنه كل فريق حابب يميل للهدوء والتعادل عشان الخط الخلفي فيه مساحات. وما فقدناه أكثر من السيتي للأمانة هو ليروي سانيه. حتى شعلة الإبداع عند رحيم كانت واصلة مشوار ومش راجعة. وصار السيتي فريق ممكن تتوقعه مع مفتاح واحد خطير للعب الهجومي وهو دي بروين، اللي صار عليه تركيز أكثر الشوط الثاني من طرف الليفر. هاي المباريات أنت محتاج سانيه، لاعب ممتاز على الخط والمراوغة والاختراق في منطقة الجزاء وياخذ لنفسه أضيق مساحة ويسجل منها هدف أو يعمل عرضية أرضية خطيرة. لكن ممكن نشوف عذر للفريقين على اللي صار بالشوط الثاني مع كمية ضغط المباريات على اللاعبين والجهد البدني المطلوب. وحاسس هيك في ممر اللاعبين كلوب وقف مع جوارديولا، واحد حكى للثاني اسمع بالشوط الثاني أنا تعبان وأنت تعبان، خلينا ما نتعبش أكثر. وما ننسى كمان كمية الإصابات والغيابات عاملة شغل محترم. يعني ما أتوقع الليفر كان بهذا المستوى بالشوط الثاني لو كان مثلا تياغو موجود دكة ونزل بالشوط الثاني، أو بدون إصابة أرنولد اللي عملت عزل لصلاح بزيادة وصار صلاح ما عنده إمداد للكرات. وفقد الليفر ما بدي أحكي ظهير، لكن فقد صانع ألعاب من الدرجة الأولى. كمان غياب فابينهو أفقد الفريق مع فان دايك زخم دفاعي محترم. عموما مباراة لعبت بظروفها قبل ما تلعب بتكتيكها وفنياتها وقدرات لاعبيها. أشوف الغيابات والإصابات والإرهاق وجدول المباريات المضغوط كان له كلمة أقوى في المباراة، وفرض علينا الشوط الثاني برعاية اصحى كمان شوي مباراة ريال مدريد وفالنسيا. والله يا عمي نتعب من مباراة لمباراة، لعيونك يهون يا ابو قلبي حنون. سلام الله عليكم.